وبعدين معك ما قررت ايش بدك تطلب؟ ايه قررت، لو سمحت. اهلا وسهلا استاذ، تفضل ايش بتحب تطلب؟ لحظة، عم بتشوف طلب له قبل؟ بس انا اللي صرخت لك ها؟ اسف استاذ، حقك علي، شو بتحب تطلب؟ لا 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 تصدقني، واعتذارك مرفوض. انا زبون المكان وكل يوم بجي لهون، هو اول مرة بيجي لهون، بتقدروا له وتتجاهلني إلي؟ طيب شو اللي بيرضي حضرتك لاعمله؟ روح وبرجع بندهلك بنرجع بنعيد من اول. يلا يا سيدي حاضر، اللي بدك اياه. عمار، قررت ايش بدك تشرب خاي؟ انت قررت ايش بدك تشرب؟ ايه قررت، لو سمحت. اهلا وسهلا استاذي، بس قل لي انت شو بتحب تطلب؟ شوف اول شيء عمار ايش بده. نعم نعم، ما هو اجى لعندي من الاول، لشو كل هالقصة عم تعملها؟ ايه بس انا اللي كنت ناده له، فهو المفروض يجي لعندي، وانا ذوقيا واخلاقيا بعود بقول له ايش بدك تشرب، بدك تخلينا نعيد من الاول؟ بس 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 خلص، تفضل استاذ شو بتحب تطلب؟ اعطيني واحد عصير برتقال. وانت؟ اعطيني واحد عصير كابتشينو، وقول لي ما في ها، مشان اخليك تعيد من الاول. عباده ابوس ركبك، ما في شيء اسمه عصير كابتشينو. لا في، انا بكل مكان بشربها، بس انت بدك تخجلني، انا من الاول حسيت بدك تخجلني، انا اصلا حق علي جيت تضرب انت وهالجيه كلياتها. اوف يا هات صاحبك. للاسف ايه اقتلوه اقتلوه.